زيت لو حطيتيه على شعرك حرفيا هينبت شعرك وهيطوله مدى العمر. وصفة بسيطة جدا وغير مكلفة، بتطول وبتكثف الشعر، بتعالج الصلع الوراثي، وكمان بتنعم جدا جدا الشعر وبتعالج الهيشان والتقصف. لي كومنتات كتير عايزين نطول شعرنا، عايزين نكثف شعرنا، عندنا مشاكل رهيبة جدا جدا في الشعر ومش عايزة تتحل، من تساقط، من عدم تطويل الشعر، عدم كثافة الشعر، شعرنا طويل لكن قليل جدا مش كثيف، او شعرنا مش بيطول، شعرنا بيقع بدون اي اسباب. عليكم بالوصفة دي، الوصفة دي بجد يا بنات ناهية لكل المشاكل اللي عندكم. ما تنسيش بس وانتي بتتفرجي على الوصفه دي، لو لقيتي نفسك مش عامله اشتراك اعملي اشتراك، ولو لقيتي نفسك مش عامله لايك على الفيديو ده اعملي لايك. وطبعا ما تنسيش انك لو عايزه وصفه للفرد، وصفه للتفتيح، وصفه لتخسيس الجسم، كل انواع الوصفات جوه القناه، ادخلي خدي لفه وادخلي الوصفه اللي عايزاها وطبقيها. كل الوصفات اللي انا بنزلها مش وصفات مش مجربه، كلها مجربه ومضمونه مني شخصيا ومن ناس كتير جدا في المتابعين، دايما شاركي على الكومنتات. يلا بينا بسم الله الرحمن الرحيم نبدا في الوصفه الاولانيه ونشوف احنا ايه المكون اللي هنحتاجه في الوصفه بتاعتنا. اول حاجه هتجيبيها هو انك هتبداي تجيبي اناء زي ده عشان نبدا نحط فيه المكونات بتاعتنا. ماشي، طيب ايه المكون الاولاني اللي احنا هنستخدمه في الوصفه بتاعتنا؟ اول مكون هنستعمله هو الروزماري. سوري يا بنات عفوا على الصوت، هو الروزماري. الروزماري يا بنات رهيب جدا جدا لعلاج كل مشاكل الشعر، بجد رهيب قوي. اولا بيساعد على تطويل الشعر، على تكثيف الشعر، على علاج كل المكونات. يعني هو ده يعتبر مكون من اقوى المكونات اللي ممكن تستخدميها لشعرك بجد يا بنات. اول حاجه بيعملها ان هو بيحفز الدوره الدمويه اللي في الراس او في الدماغ، فبالتالي شعرك بيطول. طبعا انتوا عارفين ان انتوا المفروض تدلكوا شعركم عشان تحفزوا الدوره الدمويه، تمام؟ وبالتالي ده بيعمل كده من غير حتى ما تدلكي. وزائد طبعا انك لو دلكتي الشعر بيساعد جدا جدا اكتر، وبتساعدي الروزماري على ان هو يحفز الدوره الدمويه على تطويل الشعر. تمام، ده بالنسبه للحاجه اللي هو بيعملها. وطبعا حاجات تانية بيعملها كتير، زائد انه بيكثف، بيطول، بيعالج القشره، بيعالج التساقط. من اول مره او تاني مره من استعمال المكون ده حرفيا هتلاقي نتيجه رهيبه جدا. طيب يلا بينا نبدا بقى نشوف هنستخدم كميه قد ايه من الروزماري. بصوا يا بنات احنا هنحط معلقه اهو، واحد، بسم الله الرحمن الرحيم، معلقه كبيره اهو، بسم الله. تاني معلقه، هنستخدم معلقتين كبار من الروزماري. تمام، انا والله لو عليا احط الكميه دي كلها، لان الروزماري مهما قلت لكم مش طبيعي، رهيب. بنات عايزه اقول لكم حاجه، لازم الوصفه دي الاعشاب تكون نظيفه، يعني تكوني غسلاها، بس لازم ما تكونش مبلوله في نفس الوقت. يعني مثلا ممكن لو هتستعملي الوصفه دي النهارده، قومي اغسلي الاعشاب اللي هنستعملها النهارده او الروزماري وسيبيها في البلكونه تجف شويه، عشان الوصفه ما ينفعش يكون فيها المكون مبلول عشان ما تعفنش. تمام، دي مهمه جدا، يعني خطوه مهمه. انا بقى حاطه الروزماري في البرطمان عندي، لكن وهو يعني نظيف. لما جبتها من عند العطار غسلتها ونشفتها وحطيتها في البرطمان ده. بعد كده نيجي بقى للمكون التاني اللي هنستخدمه في الوصفة دي، وبرده ممتاز جدا جدا وقوي جدا جدا لتطويل وتكثيف الشعر. طيب المكون ده عبارة عن ايه بقى؟ المكون ده وهو نص بصلايه. ايوه البصل اللي انتوا ما بتحبوهوش وبتكرهوا ريحته على الشعر. انا بقى النهارده هعمل لكم وصفه تخلي البصل رهيب جدا على الشعر، وفي نفس الوقت مش هتحسي بريحته. بصوا يا بنات، للاسف دايما اي حاجه فيها ميزه فيها عيب. خلينا مؤمنين وموقنين ان البصل من اول اسبوع بتلاقي نتيجه للشعر، فبالتالي ممكن نتجاهل ريحته. حتى اي واحده مثلا متزوجه، ممكن اي واحده مثلا عامله بتنزل وموظفه ومش عايزه ريحتها، لازم ريحتها بصل، لازم تعمل الوصفه دي بالطريقه دي وبالتكنيك ده. تمام، دي يا جماعه وصفه بجد ممتازه جدا. معروف ان البصل بيحفز نمو الشعر وبيطول وبيكثف الشعر بشكل رهيب، فطبعا احنا هننفذ الوصفه دي. وانا برضو لما بستعمل الوصفه دي، التكنيك اللي انا هقول لكم عليه بجد هيضيع الريحه تماما. هتبداي بقى ان انت تغسلي البصلايه، تمام، ونقطعها صغير عشان هنحطها على الروزماري. بصوا بقى يا بنات، هبدا ان انا اهو غسلتها وعملت كل حاجه، هبدا ان انا اقطعها بالشكل اللي انتوا هتشوفوه قدامكم ده كده اهو، عادي جدا. تمام، تقطعيها كده، اهم حاجه تقطعيها يعني صغير كده شويه.
بصوا بقى يا بنات، الوصفه دي رهيبه. كل ما احس ان انا شعري بقى ضعيف وبيقع، رهيبه. لدرجه ان حتى انت لو عندك انيميا، طبعا كلنا مؤمنين ان انت حتى لو عندك مشاكل داخليه لازم تعالجيها. يعني الانيميا انت لازم تعالجي الانيميا، عشان اي وصفه بتعمليها مش هتجيب نتيجه قد كده، عشان انت اصلا عندك مشكله داخليه. لكن خلينا مؤمنين ان الوصفه دي حتى لو عندك انيميا بتعالج الشعر تماما. يعني حتى لو انت بتعالجي الانيميا عندك بس عايزه ان انت تلحقي شعرك، الوصفه دي هي اللي هتخليكي تلحقي شعرك. دلوقتي احنا قطعنا البصل بتاعنا، نيجي بقى عند اخر مكون، وهو ده يعني الممتاز بتاعنا. هو ده المكون الحرفيا ممتاز. المكون ده يا بنات هو زيت جوز الهند، الكوكونات اويل. عايزه اقول لكم بقى يا بنات ان زيت جوز الهند ده من الزيوت الممتازه جدا جدا، وبتعالج الشعر تمام. اهم حاجه بس ان انت تكوني عارفه زيت جوز الهند ده انت جايباه منين. يعني حتى لو هتجيبيه من عند العطار، لان احنا بنجيب زيوتنا كلها من عند العطارين، خليكي متاكده ان العطار ده كويس وان الزيت ده بيور. في الشتاء بتعرفي زيت جوز الهند البيور لما بينشف. لكن مثلا لو احنا في الصيف هتعملي ايه؟ لان هو بيبقى سايب كده عند الراجل زي ما انتم شايفين قدامكم، بس هو كان جامد جدا عندي في الشتاء. في الصيف بقى سايب كده زي ما انتم شايفين، يعني انا لا معرضه الحراره ولا اي حاجه خالص من دي. في الصيف بقى بتعرفيه من ريحته وبتعرفيه من لونه، بيبقى باين جدا على فكره تمام. لكن انت لو مش هتعرفي عامه زيت جوز الهند البيور والاصلي والمعصور على البارد، الافضل ان انت تجيبيه من عند عطار ثقه، ويكون عطار يعني تحسي ان انت بتجيبي دايما من عنده حاجات وتكون كويسه. طيب انا هحط كميه قد ايه من زيت جوز الهند؟ هتحطي كميه قد ايه؟ طبعا الكميه اللي انت شايفاها قدامك دي هي مثلا تعتبر كوب كامل. كوب كامل من زيت جوز الهند. انت تحطي كوب كامل من زيت جوز الهند بالشكل اللي انت شايفاه قدامك ده بالظبط. بصوا حطيت العبوه كلها يا بنات، العبوه كلها بتاعت زيت جوز الهند انا حطيتها تمام اهو بالشكل ده. هل احنا خلصنا؟ لا طبعا احنا لسه مخلصناش. هنيجي بقى عند اهم فقره، وهي دي اللي بتنجح الوصفه دي. يلا بينا نعملها مع بعض واقول لكم عليها. بصوا يا بنات بقى، هتحطوا الوصفه بتاعتنا في الخلاط بالظبط كده. لازم نضربهم مع بعض زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده. بسم الله الرحمن الرحيم. اهو بسم الله. حطيت الوصفه كلها في الخلاط، وهضرب الوصفه في الخلاط بتاعي لحد ما تبقى ناعمه جدا، وبرده هوريكم. بصوا يا بنات بقى، بعد ما طحنتها خلاص كده وحطيتها بصوا في الخلاط اهو، طحنتها تماما. بصوا بقى هبدا انزل بكل الحاجات اللي انا عملتها في الخلاط دي، وكل الحاجات اللي احنا حطيناها مع بعض في طاسه، واحطها على النار تمام. لمده قد ايه؟ مثلا لمده 15 دقيقه على النار، على نار خفيفه جدا، ما تعليش عليها. وطي عليها العين جدا اللي انت هتحطي عليها. 15 دقيقه احسبيها. بصوا بقى يا بنات الزيت بدأ يعمل ايه. ده كده من اول 3 دقايق انا حطيته عليه تمام. طبعا لسه احنا قدامنا كذا دقيقة كمان وهتشوفوا بقى الشكل. بصوا بقى يا بنات، احنا هنقفل عليها اول ما يبقى شكلها بالشكل ده. وما تقلقوش، هو الزيت ما اتحرقش ولا اي حاجة خالص من الكلام ده. احنا استفدنا منه اكبر استفادة، لان انا عارفه ان في ناس كتير قوي في الكومنتات هتكتب لي ان انت كده سخنتي الزيت وحطيتيه على درجه حراره عاليه، وبالتالي مفيش استفاده منه نهائي. انا بعمل الوصفه دي بقالي اكتر من سنه، وحرفيا نتيجتها ممتازه وسريعه جدا. بصوا بقى يا بنات، بعد ما الزيت يتغلي وطبعا تسيبيه يبرد، سيبيه فوق الساعه. اوعي تستعملي الزيت وهو سخن، لانك انت اكيد يعني ربنا يعافينا ممكن تتحرقي، فخدي بالك، لان الزيت وهو سخن بيبقى صعب جدا، فخدي بالك تمام. هبدا ان انا دلوقتي اصفيه واقول لكم افضل طريقه لتصفيه الزيت ايه. بصوا يا بنات، انا بجيب شراب تمام، بس يكون نضيف طبعا، شراب زي ده اللي هو الشراب الناعم ده كده تمام، مقطعاه يعني اسمنه الصين، وبحطه كده تمام، وببدا اربطه كده من تحت عشان احط الزيت عشان يتصفى تماما. ما ينفعش الوصفه دي يكون فيها شوائب من الاعشاب اللي احنا حطيناها. حابه ان انت عادي تصفيها بمصفى مفيش اي مشكله، بس حاولي تطلعي منها الشوائب، لان المصفى برضو بتنزل شوائب في الزيت. اهو يا بنات، بتبداي ان انت بقى ايه، تكبي الزيت اهو بسم الله الرحمن الرحيم بالشكل ده اهو. بصوا بقى المصفى اللي احنا عاملينها الجميله دي مش هتنزل اي نوع من انواع الشوائب خالص، هتسحب كل الشوائب. اما اللي هينزل لنا في الطبق هو الزيت اللي احنا عايزينه. بصوا بقى يا بنات ما شاء الله اهو، صفينا الزيت بدون اي شوائب. شايفين اي شوائب؟ مفيش اي شوائب في الزيت. يلا بينا بقى نبدا نستعمل الزيت ده. انا بستعمل الزيت بطريقه بسيطه جدا بالنسبه لي وسهله، وهي ان انا بحط الزيت بتاعي
العبوه دي بشتريها فاضيه كده تمام، تقدري تجيبيها من اي مكان، وفي حاجات اماكن كمان على النت بتبيعها تمام. بس انا بصراحه بحب دي. انت ممكن تقدري ان انت تستعملي حاجه تانية عندك، ان اللي دي مثلا اهو زي دي مثلا. لكن لو دي مش عندك برضو تقدري ان انت تستعملي ايدك عادي جدا، تاخدي الزيت بايدك وتدلكي بيه فروه شعرك. لكن بصراحه انا دي بحس ان هو يعني ان هي بتوزع الزيت بشكل احسن، وبتوصل الزيت لكل انحاء الشعر وخصوصا المناطق الخلفيه، لاني ما بعرفش اوصلها. فهبدا ان انا احط الزيت في المكان ده اهو يا بنات. بصوا ما شاء الله حطيتها اهو في الدربر ده او العبوه دي. بصوا بقى استعملها بسيط جدا، وهي ان انا عادي هخلي القطاره فيها كده بالشكل ده كده اهو. بصوا ما شاء الله بقى دلوقتي عندنا زيت انت اللي عاملاه بنفسك، زيت ممتاز جدا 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 لعلاج كل مشاكل الشعر. بجد يا بنات مش طبيعي الزيت ده بجد رهيب جدا اهو. بصوا عن قرب حرفيا كانك انت بالظبط اشتريتي زيت وعملتيه في البيت بنفسك. بصوا بقى يا بنات طريقه استعمال الوصفه دي سهله جدا جدا، وهي ان انت بتبداي تاخدي الكميه اللي انت عايزاها وتبداي ان انت تحطيها في الجذور تمام، وتبداي بعد كده تدلكي فروه شعرك كويس جدا. عايزاكي تحطي الزيت ده على الجذور وكمان على الاطراف، لكن ركزي خصوصا على الجذور. دلكي كويس قوي لمده 5 دقايق وسيبي الزيت ده على شعرك ساعتين، وبعد كده اغسليه. وصفه يا بنات بجد ممتازه جدا جدا. الزيت ده اعمليه، كرري الوصفه مرتين في الاسبوع. حرفيا يا بنات هتدعي لي. وصفه ممتازه جدا جدا وسهله وبسيطه، واعتقد احنا عملناها مع بعض اهو، فما بقاش في اي اسئله او اي مشكله قدامك ان انت تقومي تعمليها على طول اهو. بجد يا بنات زيت ممتاز.